وفي أنفسكم. يعني هذه العين ألا نشعر أن الطبقة الخارجية منها وهي القرنية شفافة شفافية تامة؟ قد لا ننتبه ما معنى شفافة. جميع خلايا الجسم من دون استثناء تتغذى عن طريق الأوعية الشعرية. فلو غذيت القرنية في العين على هذه الطريقة لرأيت ضمن شبكة. قرنية العين وحدها تتغذى عن طريق الحلول، أي أن الخلية تأخذ غذاءها وغذاء جارتها، والغذاء يتسرب عبر الغشاء الخلوي، فتبقى القرنية شفافة شفافية مطلقة. هذا من دقة صنعة الله عز وجل. الشبكية فيها 10 طبقات، وبالمليمتر مربع في الشبكية قبل أن ألقي الرقم. في أعلى آلة تصوير رقمية احترافية، أعلى آلة تصوير رقمية ديجيتال احترافية، في بالمليمتر مربع 10,000 مستقبل ضوئي. الآن بالشبكية في بالمليمتر مربع 100 مليون مستقبل ضوئي. ألم نجعل له عينين؟ صنع الله الذي أتقن كل شيء. أستاذ جميل، إنسان سافر إلى فنلندا، الحرارة هناك 70 تحت الصفر، فيضع قبعة على رأسه وجوارب سميكة وقفازات ومعطف وألبسة صوفية، هل يستطيع أن يغطي عينيه؟ لا مجال لذلك. ماء العين على تماس مع جو 70 تحت الصفر. إذن أي إنسان هناك يجب أن يفقد بصره. أودع الله في ماء العين مادة مضادة للتجمد. من أودع في ماء العين المادة المضادة للتجمد؟ ألم نجعل له عينين؟ العين البشرية تفرق بين 8 ملايين لون، 8 ملايين لون، لأنه فيها بالمليمتر مربع 100 مليون مستقبل ضوئي. العصيات والمخاريط. والله الذي لا إله إلا هو، التفكر بالعين وحدها يقشعر منه الجلد. ألم نجعل له عينين؟ هذا الذي جعل لك عينين ألا يراك؟ تعصي الإله وأنت تظهر حبه، ذاك لعمري في المقال شنيع، لو كان حبك صادقا لأطعته، إن المحب لمن يحب يطيع. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين، فلا اقتحم العقبة وما